اليوم كان يوما تاريخيا بالفعل. ساعد المصريون كثيرا بهذا الحكم الذي أصدره المستشار المحمدي قنصوة. الحكم قضى بسجن حبيب العدلي في قضية غسيل الأموال 12 عاما وتغريمه 10 مليون جنيه و400 ألف، علاوة على مصادرة 4 مليون و113 ألف قيمة الرشوة المقدمة في صورة مبلغ معين نتيجة بيع قطعة أرض. منذ الصباح الباكر في 6 صباحا صحى حبيب العدلي، خد الدش، ارتدى الملابس البيضاء وذهب في سيارة سجن مصفحة، وحوله 3 سيارات أيضا مصفحة ماركة ذات السيارة التي يستقلها. مضى الجميع إلى المحكمة في التجمع الخامس، دخل من النفق المؤدي إلى بوابة المحكمة، انتظر في غرفة الانتظار القريبة من القفص، طلب قهوة، جابوا له قهوة، دخل الحمام، وبعد كده الساعة 10:10 تقريبا نادى نادى الحاجب على بدء الجلسة. دخل حبيب العدلي، نادى عليه رئيس المحكمة، رد بأنه موجود، صدر الحكم، ارتعشت يداه وأمسك بقفص الاتهام وأسدل الستار على هذه القضية وتم إعادته واصطحابه إلى السجن. هتف الناس البشر اللي موجودين، سواء كانوا من أسر الشهداء أو كانوا من المواطنين البسطاء، هتفوا يحيى العدل، يسقط الظلم، يسقط الظلم، يسقط الظلم. تقرير ثم نعود. قضت محكمة جنايات الجيزة بالقاهرة الجديدة برئاسة المستشار المحمدي قنصوة بالسجن المشدد 12 عاما وغرامة 14 مليون جنيه على وزير الداخلية الأسبق حبيب العدلي وعزله من وظيفته ومصادرة الأموال المضبوطة لإدانته بالتربح واستغلال نفوذه والإضرار العمدي بالمال العام والاستيلاء عليه، وألزمته كذلك بمصاريف الدعوة. الراجل ده ظلم كتير وظلم ناس كتير جدا، ودي دعوة ناس اتظلمت في عهد حبيب العدلي، وده إرادة ربنا سبحانه وتعالى. الناس دي ظلمونا، الناس دي ضيعونا، شحتونا، والله بنقسم بالله شحتونا. الناس دي اتساندت بالشعب وبقوة الشعب وبالناس آخر الستار. أنا في انتظار الإعدام. احنا عايزين الإعدام. إعدام في ميدان عام. إعدام في ميدان التحرير، الميدان اللي قتل فيه الشباب يتعدم فيه. أيوه. يتعدم فيه ويتعلق كده ويشفي غليل الأمهات والأبهات اللي فقدوا أبنائهم. احنا محتاجين طبعا الإعدام في ميدان التحرير. أنا زمايلي كلهم أربعة ماتوا تحت وأنا شايفهم بعناية ومحدش اتكلم ولا حد بيقول حاجة. عايزين يبقى فيه سرعة في الحكم، ما ينفعش كده. إن شاء الله يدولوا إعدام فيها. ترى هل يثلج هذا الحكم صدور المواطنين أم أنهم في انتظار المزيد من القضاء المصري؟